هي هاني جبت لكم غل التصيف الكل باش نعملوا بها سلاد دو فروي، الدليع والبطيخ والخوخ والمشمش. هوني عني عندي ماء زهر ومعاهم السكر المحاور نتاع رندا، وباش نقصوا معاهم وريقتين نعناع هكاكا سلاد دو فروي تجي حاجه مفرشكه برك برشا. اونتخو تون الكسكسي نورمالمون هاوكا فور، والصوصه هيك قرت زيتها. خليني نجي نحط الكسكسي هوني. ريحة الكسكسي ما نحكي لكم شو برا. نحلو هكا باش يجي مبثبث كعبه كعبه. هو راه كسكسي رندا بطبيعته مبثبث كعبه كعبه. شو كيف يخرج ها؟ تشموا في ريحة العروسات والفروحات وكل هكاك الكسكسي. ونجيو نطفو الزيت هكا. اللي بتاع الصوص هاك كي تحطوا الحوت في الصوص يلزمكم تنقصوا برشا على الغاز كيما هكا. هذيك عايش مش تشوفوا فيه ياخذ الماء باش نجمو نطفو الزيت. دايوغ هاك طفينيش الزيت. نجيو نبثبثو الكسكسي مليح بالزيت هذاك. حسير نودكم ولا نشهيكم على الريحه اللي نشم فيها انا هوني. هاي هاوكا الزيت وبثبثني. توا نجيو نسقيوه ونخليوه يشرب السقا نتاعو في عقلو. نخرجوا كعبات الحوت هذوكم من المرقه نتاعهم. كسكسي الصيف وهاني باش نطفي على النار. خرج كعبات الحوت نخليه هذاك توا يشرب السقا نتاعو. ونجي نحضر السلايطة. شو انا راني حضرتها وقصيتها بالمسبق هكيكا مزروبة ديما انا. اوكي نجي نحطها هون هكا حتى من النعناع قصيته حاضر باش في وسطها. نقص كان باش نجي نحط استنى نجيب مغرفة ماء زهر. نحط دوب ليش سكر هوني. هي الغلة كلها حلوة على خاطر السكر هذيك باش نزيدو في الدغيساج من الاخر. هاوك شقاكم في ألوان الصيف. أحسن اختراع سلاد دو فخوي. نجيو نحطوهم توا في لي كوب نتاعنا. هاي نعبيه السلايطة في لي كوب. هذي باش تبردوا بها القايلة. نخليوها في الفريغو تبرد. هيك ونجيو نحطو توا اك سكر ان بودغ هذاك بالباسوار. استنى نعملو هاك. هذا هما لي كوب نتاع سلاد دو فروي. دونك نمشي نكمل نخلطهم مع السلايطه ندريسي الكسكسي ونرجع لكم.